السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الو فيديو جديد ان شاء الله الرحمن الرحيم. اليوم على مرسى ماروك. علاش مرسى ماروك اليوم؟ لانه كاين سيغتان فوليوم اسي انتريسون اللي بان اليوم، ونشوفوا شنو هما لي زوبجيكتيف اللي كانوا عندنا من قبل، اللي درنا عليهم اخر فيديو جو بونس في سبتمبر، ملي كنا درنا ديك لا فيديو على 15 اكسيون. غادي تلقاو لو لين ديالها الفوق فلاش فوق في ليكرون. لي زوبجيكتيف اللي كانوا ساهلين، كانت منا 203 كون بروميي اوبجيكتيف، ثم 212 ثم 228. donc 203 212 228 disons même نقدروا نقولوا 229 230. الجديد سي كو aujourd'hui اليوم اون كاس ال 203، ضربنا في 203 وقفنا فاش فيه وكملنا، مشينا حتى ل 205 وعاودنا رجعنا 205 ونص، ورجعنا دابا ل 204.05 في هذا الوقت اللي هو وقيلا 13h30 دابا. دونك سي اون تران دو بروندر ما بوز ديجوني نورمالمون. دونك باقي عندنا الوقت من هنا للكلوتور باش نشوفوا فين غادي تسالي. بروبابلمون تسالي على 203 لانه سواء فتنا بالفوليوم اي تو، مي اون بو فير ان بتي روتور، il est envisageable un petit retour على هاد 203. هاد 203 سي اون ريزيستونس اللي وقفات لو كور هنا بيتي فراناج هنا، ولكن هي اللي وقفات هذيك لا مونتي اللي جات جوست ابخي، اللي مشات من افريل ماي مارس حتى لجويي، فوقفتنا هاد 203. هنا اون لا ديباس اون فورس. هذا لو بروميير سينيال. حنا هرسنا اون ريزيستونس فورت، خصنا نكونفيرميوها بغدا بيان سور باش تكون اون فري كونفيرماسيون ديال اون موفمون اوسي سان encore et encore. خصنا نكونفيرميو غدا بواحد لابوجي فيرت اللي تبدا بحال هكا من 203 وتكمل، ولا من 200 plus que 203 وتكمل الفوق. Donc ça c'est première indication. Deuxième indication c'est les indicateurs eux-mêmes techniques. عندك ال RSI راه في 74 بوزيتيف جرين، عندك الام اس دي حتى هو اشتر، جو بونس ميم با بلا ما نديرو الستوكاستيك حتى هو غيكون اشتر سيرمون. دونك هادو لي زانديكاتور تكنيك سون اشتر. عندك عاوتاني واحد لو سينيال اللي تعطى كلكو جور، هذا هو سميتو في لو 9 ديال هاد الشهر، هو لا كاسور ديال هاد لا ريزيستونس اوبليك اللي كنا درنا من لي دو ديرنيي بلو. فدرنا اون ريزيستونس اوبليك اللي كانت كتحبس لو كور، واللي فريمون الا ايتي ترافايي قبل ما نفوتوها، وهذا سي ان اوتر سينيال. الوغ لو فغي سينيال بور موا هو هذا اللي وقع اليوم بالضبط، هو هذا. الا لاحظتي معايا مرسى ماروك دوبوي توجور فواحد لو كانال اوسي، اللي هاد لا لين باس ديالو الا بيرمي دو توش، تقاست هنا تقاست هنا تقاست هنا تقاست هنا، وهنا كانت هي اللي بلوكاتنا ملي هبطنا تحت منها اون فوا بور توت. كانت هي لا بروميير ريزيستونس اللي بقينا لو نيفو بقى كيترافايي لها، ونا ايسيي دو ديكلونشي، مي عاودنا رجعنا تحت منها، ونا ايسيي قربنا لها وما مشيناش تاني. دونك aujourd'hui on la casse, et on la casse avec واحد لو نيفو كبير، واحد الشمعة assez grande. Donc ça c'est un quatrième signal d'achat, d'entrée fait de la valeur. Les moyens mobiles, oui, pardon, les moyens mobiles bien orientés, le court terme فوق الموين terme فوق le long terme تقريبا كلهم تهرسوا غير في اكتوبر، يعني ملي كان في لو نيفو 190 et tout pour donner هاد لو موفمون ديال لا هوس اللي كاين دابا. دونك لي مويان موبيل حتى هما انديكاسيون بوزيتيف عاديه، دونك مكاينش شي انديكاسيون، مي سي لا بون اورينتاسيون، سي لا بون اورينتاسيون هي هادي. دونك لي مويان موبيل نو اون بو ريان دير عليهم. اللي غادي نزيدكم اوسي كوم انديكاسيون واللي شخصيا عجبتني بزاف، هي واحد نشوفوها، لان راني نديرهم غير جو ليزي كاشي، باردون جو ليزي كاشي باش ما يخسروش لينا ليفي سوربريز. الوغ اللي لاحظت انه من البداية ديسمبر حتى النهاية ديال جونفي اشاك فوا في كل عام ملي دخلت هنا كتكون واحد لاكسيليراسيون كبيرة اللي كتاكومباني لاكسيليراسيون جينيرال اللي كتوقع في لي بورس في العالم على قدو، اللي كتسمى لو غالي دو فان داني. مي في مرسى ماروك كتكون لاكسيليراسيون كلير. دونك في 2019 دونك فان 2019 ديبي 2020 عطاتنا 21%. 2018-2019 عطاتنا 14,55%. في 2017-2018 عطاتنا 17,7%.
اوف 2016-2017 عطاتنا 29.12%. يعني نقدروا نقولوا اون موين واحد 17% تقريبا ديال لو موفمون haussier au moins de 2 mois. بالنسبة لي ça ne peut être que encourageant. سورتو ملي كنشوف لي زوبجيكتيف ديالي. بالنسبة لي عندي واحد لوبجيكتيف قدامي هو 212 وانسويت لو 228. يعني الا حسبتها غير الخشيبات عادية من هنا لهنا on va dire sur d'ici par exemple jusqu'à mi à la fin maintenant le fin janvier je peux avoir 12,5%. je trouve ça normal هاد 12,5 نقدروا كاع نشوفوا غير قل منها غير 11% مثلا تطلع واحد شويه كوم سا بحال شرينا ان certain niveau ديال تاك un niveau ديال 205 10% un mois et demi ولا 2 mois maximum راه مزيانه. الا كنا نديرو 10% في 2 mois راه مزيانه. الا درناها شاك 2 mois راه تبارك الله نخرجوا العام بواحد 60% ديال الارباح، وهادشي اللي كنتمناو كاملين. دونك غتقول لي ريزولطا شويه كاينه لا بيس اي تو. جو بونس با تكون لا بيس كبيره بزاف. باغ كونطخ جو كخوا انه مع لي غولونس ايكونوميك اللي غادي يوقعوا كاينه لا بوسيبيليتي اننا نوصلوا لهاد النيفو 228 كلكو سوا. حتى لا زاد شويه كبر لا دوري يعني ميم سور 6 موا اون بو لو فير. انا كنهضر بالنسبه لان موين تيرميس مي بور موا خصها توصل نورمالمون au bout de 1 mois 2 mois خصها تكون وصلت لي ل 228 ان شاء الله الرحمن الرحيم سي تو سباس بيان تكنيكمون. و جوستومون اليوم ملي هرسنا هضره اون انتيغري داك لو كانال اوسيري سي اون كونفيرم يقدر يكون ان بوتي روتور سوا سور لو 203 اللي هي لا ريزيستانس سوا ميم سور لو 200 اللي هي واحد لا ريزيستانس بسيكولوجيك داك النيفو 200. اذا نزلنا ل 200 c'est pas grave, c'est le moment de prendre un بالنسبة de 200 jusqu'à 205 c'est à acheter pour moi شخصيا. ورانا بديت كنشري هاد الصباح en attendant je vise ça, je vise le haut ديال le canal, le haut ديال le canal au moins غير le moitié le canal الصغير الاول. c'est-à-dire qu'on va pas être sur le grand canal lui-même اللي كيعطينا un objectif 260 peut-être. نمشيو حنا غير لهاد الصغير هذا. الا وصلنا لها فوالا بحال هكا في 228 quelque chose comme ça c'est une bonne chose, c'est une bonne chose, c'est un bon trade. n'oublions pas ان مرسى ماروك c'est une société اللي عندها business model solide عندها الموانئ هي اللي كتجري كاع الموانئ. دونك ملي كيكون الاقتصاد ديال البلاد مزيان يعني ملي كتكون اون غولونس ايكونوميك غيكون بزاف ديال لي زونطري وبزاف لي سورتي اترافير لي بور فهي ليماج ديال الاقتصاد ديال البلاد. بيان سور سي مارسا ne fonctionne pas bien ça veut dire que l'économie en général ne fonctionne pas bien وما تلقاش دي زاكسيون بزاف اللي غيكونوا رابحين من غير contrairement à زعما contre le sens ديال مارسا. فلهذا كتبان لي اون اكسيون انتريسونت سورتو ان زعما تقدر تخليها حتى اون اكسيون دو لون تيرم لان نشوفوا هادي الى سي تري انتريسون دو لو فوار. ما نشوفوش حنا لو بروميير جور زعما l'intégration ديال مرسى ماروك راه سي parmi les intégrations اللي داروا بوم واللي فريمون au bout d'une année عطات 100%. فهمتيني au bout d'une année كانت عطات 100% si j'imagine. فوالا كندخلو في شهر 8 ولا شهر هذا ما كاملاش عام كانوا ديجا في 76%. الوغ الى خدينا اون فان ديال دوبوي 2016 دوبوي شهر 8 2016 لدابا كاع نعتبرو ناخدو كاع هاد لا كريز وهادشي كامل elle fait combien je vois pas elle fait 155% في 4 سنين. كدير 155% في 4 سنين يعني اللي حط 100 مليون ولات عنده 255 مليون تو سامبلومون في 4 سنين. سي فري كوم اللي كتكبر لو شيف كيجيك زوين ولكن حتى اللي حط 1000 درهم راه ولات عنده 2055 درهم في هذا ما دار ما هز ما حط ما حتى حاجه اون 4 دونك سي بور سولا كو جو كونسيدير كو سي اون اكسيون انتريسونت اوسي لون تيرم. يعني حتى الا دخلتي فيها tu risques pas grand chose. Pour le long terme elle est correcte يعني la tendance ديالها haussière n'est pas remise en question. حتى هادشي ديال الكوفيد اللي وقع سي أزمة
لا ريبريز ديالتهم كانت غابيد بيان كو هاهي تقالت من شهر خمسة وهي تقريبا ناعسة في هاد الرانج، ويقدر يولي رانج، تقدر تولي رانج، مي يا فور شونس انه تمشي من هنا لهنا. N'oublions pas aujourd'hui aussi les volumes اللي كانوا ils étaient très très intéressants يعني beaucoup de grandes mains ils sont entrés en jeu، كاين شوية ديال الغماساج ديال les ordres مع هاد لو نيفو هذا qui était observé par tout le monde ديال 203. Donc, sur ce, je termine l'analyse. Je vous remercie beaucoup. Bien sûr, il y a un commentaire ou des informations de plus sur Massamaro que vous voulez partager avec le Magal Ikhwan. Donc, laissez-le en commentaire. Mais surtout, si rejoignez-nous sur Telegram. Le lien est dans la description. Vraiment, on partage tout là-bas. On est tout le temps connecté sur Telegram. وشكرا بزاف لكم ومع السلامة.